كي دايرين؟ اخباركم هانيين؟ كي دايرين مع صحتكم؟ اموركم هانيه؟ جمعه مباركه. كي داير خوتي خواتاتي الميمات ديالي عزاز على قلبي؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن حال وفي صحة جيده، والله يخطيكم عليا البنات. واخا راه عندي واحد التعليق على الفيديو هذا الاخير، ما تفاعلتوش معاه، ما عطيتوش حقهم المشاهده، ما عطيتوش حقهم اللايكات، مع انه زوين فيديو كان محفز، ولكن يمكن ما توقيلا ما عجبكمش ولا شنو. ماشي مشكل، هانيه بنياتي، حنا هنا غير باش نراضيوكم. اليوم فيديو جديد كما العاده. واحد المتتبعه وخصني نعتذر ليها من هنا من هذا المنبر، تعطلت ليها على الطلب ديالها. طلبت مني باش نقسم ليها 800 درهم المصروف الشهري، وكنعتذر منك بنتي، غير شي ظروف اللي هما اللي حبسوني باش ما لبيت لكش الطلب في اقرب وقت. انا انت غيبان لك حتى الفيديوهات ما بقيتش كنحط، لهذا انا اليوم راني حطيت لبنتي التقسيم وغادي نعطيه لك، ونتمنى يا ربي يكون ان شاء الله يوالمك. قالت لي خاله ام وحيد اعطيني التقسيم ديال 800 درهم. انا التقسيم ديال 800 درهم اللي فهمته منها وهو باقي عندي في ال commentaire، يمكن مصروف الشهري. ما قالت لي شنو عندها، واش فيه الضوء، واش فيه الماء، وشنو. المهم اللي بان لي هذا راه مصروف شهري، والله يطرح لك فيه البركة بنتي. نتمنى يا ربي يكون هذا الفيديو يكون يوالمك ويوالم البنات اللي عندهم 600 درهم. الله يكون في العون، الله يكون في العون. راه كل واحد وسميتو وظروفه، كل واحد والقسميه ديالو، كل واحد، ماشي كاع الناس مقادين، ماشي كاع الناس غادي يصرفوا يكون عندهم مصروف ديال 2000 درهم ولا ديال 1000 درهم ولا ديال 1500 درهم. بنياتي ما نقعدوش نحطوا في الكومونتيرات الناس، نبداو نجرحوهم بحال الناس اللي هكا اللي سميتو اللي عندهم هاد التقسيم هذا، نعودوا نجرحوهم ونقولوا لا علاش هما يقدشوا، هما قادهم، هما كي الحمد لله ويشكروا بديك القسميه، والله ينزل لهم فيها البركة. فهمتي بنياتي؟ حنا دابا حنا كنقسموا 1000 درهم ولا 1500 درهم، الشهر الجاي ما عرفنا شنو اش من ظروف غتكون عندنا. ما تبقاوش ديروا بحال هكا بنياتي، عودوا شجعوا بعضياتكم، واللي عندها التقسيم هذا تحطو وتقول هناك اشنو كنجيب به وشنو كندير به ولا كيقدني، واللي عندها خصنا نعاودو نشجعوا بعضياتنا بنياتي، ماشي نعاودو نحطموا بعضياتنا. فهمتوا البنات؟ المهم الهريه بنتي انا حطيت لك، انا غنقلب الكاميرا وغادي تشوفي كلشي راه مكتوب باش تسكريني نتيا في سميتو. حطيت لك في الهري 300 درهم، 300 درهم عندنا 800 درهم، هذا هو التقسيم ديالها. اقل من هاد سميتو هاد التقسيم ما كاينش، كذبت عليك الا قلت لك كاين اقل من هاد التقسيم. يعني كوني لاله وكوني حارة ومحروره، وحاولي تحرري هاد القسميه هادي، والقناعة تكوني قنوعه، تكوني قانعه، تقولي يا ربي حمدتك وشكرتك بهاد البركة اللي قسمتي عليا. كاين اللي ما لقاش، عفوا، قل من هاد القسميه، كاين اللي ما لقاهاش. فهمتوا البنات؟ غديري عندك الهري 300 درهم، غادي تجيبي خنشه ديال 25 كيلو ب 100 درهم. كاين اللي كيبيعها ب 1900، داك المستدير، داك الحرش، هذاك الحرش راه ما تزيديه والو، حرش هو كيجيب الخبزة حرشه والبطبوط ديالها زوين، كلشي مسمن ديالها كلشي زوين. غادي تجي 100 درهم قلنا سميتو الطحين. غادي تجيبي جوج قوالب ديالك ديال السكر، وتجيبي جوج باكيات ديال اتاي، باكيات ديال اتاي جيبي داك ديال 6 دراهم، هاي جا البركة. وغادي تجيبي جوج يترو ديال الزيت، جوج يترو ديال الزيت راه غيضربوا لك شهر، وإلا كنتي لا راه غديري غير طرو ونص في شهر. غديري التحديات مع راسك، فهمتي؟ حاولي تشيطي من داك اتاي، وحاولي تشيطي من ديك السكيكره، حاولي على الاقل الا ما سميتو تكفيك، غتكفيك تخرجي لينا بها شهر ونعطيوك شابو. درنا لك اللحوم 150 درهم، 150 درهم غتمشي تشري دجاجه، وغادي تحطي 20 درهم ديال السردين. غتجيبي السردين ديالك واحد الاسبوع. غديري ليهم نص كيلو ديال السردين وديريه كواري، وديري ليه داك خيزو دواور، ديري ليه نص طيبه، سلقيه وديري ليه نص طيبه، وديري وشرملي السردين ديالك، وديري ليه داك الخيزو نص طيبه، وديري قطعي واحد البطاطا حتى هي دواور، وديري زيتونات وديري حامضات، وانت درتي قويميله لولادك. اتفقنا؟ المهم السردين انت لعبي فيه كي بغيتي. درت لك انا 20 درهم ديال السردين، ودرت لك الدجاجة وداكشي اللي غيشيط لك. شوفي شنو غتجيبي بيه. غتجيبي بيه تقليه الا كياكلوها ولادك، ما نعرفوش كياكلوها ولا ما كياكلوهاش. غادي تجيبي بها مثلا، جيبي بها ربيعة ديال اللحم كاع، الا قلنا تشهاو دوك الدراري سميتو، جيبي لهم ربيعة ديال اللحم وديري لهم طويجين ولا ديري لهم في الطعام. المهم عندك 150 درهم هنا ديال اللحوم، فهمتي؟ وعندك هنا الخضار حطيت لك 200 درهم، 200 درهم. ديري كل 15 يوم، سيري تقدي لك التقديه ديالك ديال 15 يوم، ولا انت اللي عرفتي، ولا تقسميها انت على 10 ايام، كل 10 ايام دي 50 درهم، كل 10 ايام دي 50 درهم. عندك 150 درهم، وغتشيط لك 50 درهم. 50 درهم غادي تجيبي بها هكا، تجيبي بها الفواكه اللي كتقسمي ديك 50 درهم تقسميها على 3، غتبقاي تجيبي بها الفواكه، تجيبي ماندرين ولا تفيفيحات. هادشي اللي بان ليا. الله يجعل البركة بنتي، الله يجعل البركة. خليت لك 50 درهم للبوطه، غادي تشيط لك 10 دراهم. بغيتي تجيبي بها هكا البينة هكا الا درتي الكسكسو، ولا شوفي انت شنو بغيتي تجيبي بها، ولا تجيبيها عطريه. الله يجعل البركة. بقات لك 100 درهم غتحطيها في الطوارئ. ضروري ديري الظرف ديال الطوارئ بنتي. هادشي اللي كنقول لك كامل ديري ليه اظرفه. سيري شري جوية، كيديروها جوج دريال الواحد. شري اظرفه وكتبي الهري، كتبي اللحوم، كتبي الخضر، كتبي البوطه، كتبي ليا الطوارئ. هذيك 100 درهم حطيها، ما تمشيش ليها. تتكوني محتاجه سميتو، تتكوني محتاجه شي حاجة هنايا. اللحوم تحدي راسك، اللحوم ما تقوليش سميتو. الله يجعل البركة. الخضار هي هذيك غديري 50 درهم ولا ديري 15 يوم ديري 100 درهم. البوطه هي كاينه تماك. والطوارئ حاولي تخليها، فهمتي؟ الله يسهل عليك. حاولي تشيطيها، غير الا كانت خاصك شي حاجة هنايا في الهري نقدروا نهزو ديك 30 درهم ولا نهزو 50 درهم. المهم الطوارئ ما يخواش ليا الظرف ديال الطوارئ، ديما يكون سميتو. حاولي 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 وديري جهدك وكثر من جهدك باش تشيطي ديك 100 درهم تخليها، لان هذيك 100 درهم ما مسيتيهاش مزيان. غادي نخليوها مثلا الا قدرتي ما تمسيهاش واحد 3 شهور، نخليوها تكون تدخل في stock، ديري بها stock، فهمتي بنتي؟ ولا خدي 50 درهم خليها في الطوارئ، و50 درهم ديريها stock. بقيت تجيبي شي حاجة بحال هكا، جيبي باكت ديال اتاي، جيبي شري تيد، شري شي حاجة بحال هكا اللي تجيب لك 50 درهم. عطا الله ما تجيبي ب 50 درهم عند هذوك اللي كيبيعوا ب5 دراهم، ولو انهم زادوا دابا، زادوا حتى هما ولاو داكشي اللي كنا نشريوه 5 دراهم ولا نشريوه ب 6 دراهم. غتمشي تجيبي شي حاجة من عند هذوك ديال 5 دراهم 6 دراهم، هذيك 50 درهم بقاي تزيدي شي حويجه تحطيهم. راه كيديروا كيديروا داك الميكات هكا ديال 5 دراهم ديال العدس، ديال اللوبيا، ديال les pâtes، ديال سميتو، وبقاي تشري ديك 50 درهم اللي جابت لك حطيها، عاوتاني الشهر الاخر حطيها. ما تحسيش براسك حتى تكوني درتي stock ديالك من هاد البركة. اما تحقريش هاد البركة بنتي، ما تحقريهاش. الا قنعتي بها وفرحتي بها وسيدي ربي غينزل لك فيها البركة، فهمتي؟ نتمنى يا ربي نكون فتك بهذا الفيديو هذا، ولكن الا مشيتي على هذا ال système، الا مشيتي على هذا ال système راه غادي تشكريني. وإلا عجبك هاد التقسيم هذا، دخلي عندي في commentaire قولي لي خاله ام وحيده عجبني التقسيم. وانا اكيد غادي يقدك، اكيد غادي يقدك، لان حنا دخلنا في التحديات. عام 2024 هذا، عفوا، قلت لكم عام 2024 غادي نديرو جوج صمطات. كنا دايرين صمطه، دابا غنديرو جوج صمطات ونكرزو ونجرو المحرات. هادشي اللي عندنا من نديروه. ما عندنا ما نديرو، نكرزو الصمطه ونجرو المحرات ونعاونوها بالصبر. يلا بنياتي، خليت لكم الراحة والهنا، ونتمنى ربي يكون عجبك بنتي هذا الفيديو هذا. ولا عجبك عطية حقه من المشاهدة ودير لي like وديروا اشتراك لخالتكم ام وحيد. اللي ما اشتركتش دير اشتراك، واللي ما دارتش like دير like. ديروا like عفا بنياتي، الله يسهل عليكم. راه شي مرات تفرحوني، كتدخلوا تديروا لي اللايكات كيطلع الفيديو. وهاد التواخير هاد الشيء، بعض الفيديوهات الاخرين راه ما طلعوش، باقيين في بلاصتهم. سيروا طلعوا طلوا، دخلوا، ديروا جوله، ديروا واحد الجوله، ديروا واحد la générale في القناة ديال خالتكم ام وحيد، وسيروا طلعوا شوفوا المحتوى ديالها واش مزيان ولا ما. اذا سميتو ما مزيانش désabonnaو من عندي، خرجوا كاع، نتوما ما بقيتوش تجيو عندي كاع. ولكن بنيتها غير كتسهاو، انا عرفتكم ما غاديش تحقروا خالتكم ام وحيد. كتساو بنياتي وكتنساو وكتدخلوا وتسرحوا مع خالتكم ام وحيد وكتنساو ما كديروش ليها داك ال like. يلا بنياتي، تصبحوا تربحوا، لا يخطيكم عليا. ديالك حبيبه ديالي 600 درهم هو هذا، هانتي ما كتشوفي. 300 درهم ديال الهري، اللحوم 150 درهم، الخضر 200 درهم، 200 درهم، والبوطه دايرين لها 50 درهم، الطوارئ 100 درهم. نتمنى يا ربي يكون عجبك هذا التقسيم هذا. سكريني حبيبه ديالي، سكريني وديري لي اظرفه ديالو، ان شاء الله راه غادي يعجبك. فهمتي بنتي؟ غادي يعجبك ان شاء الله. خاصك تكوني غير شاطرة وتكوني حادقه ان شاء الله، وتتبعي هذا التقسيم هذا غادي تنجحي فيه ان شاء الله الرحمن الرحيم.